تعال أكلمك عن أول جهاز في الفئة الاقتصادية في 2026 فيفو واي 31 دي. قبل أي حاجة أنا عايز أقولك إن الفئة الاقتصادية لازم هنقدم فيها تنازلات. عمرك ما هتلاقي جهاز فئة اقتصادية هتلاقي فيه كل حاجة، كاميرا قوية، بروسيسور قوي، مواصفات عالية. أنا بتكلم في الكلام ده عشان خلينا متفقين لأي شركة أو لمراجعة أي موبايل في الفئة الاقتصادية عمرنا ما هنتفق إن في إجماع على جهاز مثالي أو جهاز بيقدم أداء صاروخي في الفئة السعرية دي. جهاز النهاردة أهم ميزة فيه هي البطارية اللي جاية 7200 ملي أمبير سيليكون كربون، اللي بتقدم أداء ممتاز جدا وهايل جدا في الظروف والاستخدامات اليومية، خاصة لو انت من الناس اللي بتدور على موبايل الاستخدامات الشاقة، لأن البطارية هتقعد معاك من يومين ل3 أيام تحت الاستخدامات الشاقة. وطبعا البطارية القوية دي محتاجة معاها شاحن سريع، علشان كده جاي معاها شاحن سريع جوه العلبة 44 واط بتقنية فلاش تشارج، بتقدر تشحن لك الموبايل من 0 لحد 50% في 40 دقيقة بس. ولو هنيجي نتكلم عن التصميم، الموبايل جاي بتصميم أنا شايفه إن هو شيك، وبالنسبة لتصميم الظهر جاي من البلاستيك، وهنلاحظ ان كورنرات الجهاز جاية بكيرفات. الكيرفات دي من الحاجات اللي بتساعدك فيها ان هتلاقي ان انت ماسك الموبايل بطريقة كويسة، رغم ان الموبايل حجمه كبير لكن مسكته في الايد هتبقى مريحة. ومن الحاجات اللي بتميز الموبايل ان هو جاي بميزة الانفراريد، اللي هي هتخلي الموبايل معاك كريموت كنترول، هتقدر توصله على الأجهزة الكهربائية اللي عندك في البيت أو في المكتب وهيساعدك تتحكم فيها. وبالنسبة لتصميم الكاميرات، الجهاز جاي بكاميرتين، كاميرا أساسية 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0. ومن الحاجات اللي بتميز تصميم الكاميرات إن هي جاية ببروز قليل. الكلام ده هيساعدك لو الموبايل بيقع منك باستمرار ان الكاميرات مش هتبقى معرضة للكسر بطريقة كبيرة، بخلاف ان عندك لمبة الاشعارات جاية RGB ب6 الوان، هتقدر تتحكم فيهم وتختار اللون اللي انت عايزه على حسب الاشعارات اللي بتجيلك. ومن نقط القوة في الجهاز ان هو جاي باقوى معايير حماية، IP68 والIP69. ومعايير الحماية هتساعدك ان الموبايل ينزل لعمق 1.5 متر لمدة نص ساعة، خلاف ان هو هيستحمل ضغط المية العالي ومش هيتأثر بيها. وتقدر الموبايل ان هو لو وقع منك في اي سائل غير المية هيستحمل معاك الكلام ده. والشاشة جاية بحجم 6.75 بوصة، وده يعتبر حجم كبير. وعايز اقول لك ان الشاشة عليها طبقة حماية عسكرية SGS مقاومة للصدمات، علشان كده الموبايل انا بتكلم ان هو في الفئة الاقتصادية هيستحمل معاك، ودي اكتر نقط قوة بتميز الاجهزة في الفئة السعرية دي. انا بجرب قدامكم كده الموبايل، والموبايل مفيش اي مشكلة سواء على الظهر وسواء على الوش، يعني هيستحمل معاك في اصعب الظروف. وهنا انا ما بقولش ان الموبايل ضد الكسر، لان في ناس بتاخد الكلام ان الموبايلات دي ما بتتكسرش، لكن احنا بنعمل الكلام ده وبنوضحه ان هو هيبقى مستحمل معاك في اصعب الظروف اللي ممكن نواجهها في حياتنا اليومية. والشاشة هنا جاية من نوع IPS LCD بدقة HD+، وانا معاك ان الدقة دي قليلة وكنت اتمنى الاقي دقة اعلى من كده، لكن زي ما بنقول خلينا نتفق ان دايما بنلاقي فيه تنازلات في الأجهزة دي. لكن بالنسبة للناس اللي مش متعودة على الشاشات الأموليد، الشاشة هنا تعتبر مقبولة ومش هتواجهك فيها أي مشكلة، وخاصة إن هي جاية بنسبة سطوع كويسة بتوصل لحد 1250 نتس، والرقم ده يعتبر مناسب لو هتستخدم الموبايل تحت أشعة الشمس وفي الاستخدامات العادية. بروسيسور الموبايل جاي من كوالكوم سناب دراجون 6S جين 2 6 نانومتر الداعم لخدمات ال 4G. وانا عايز اقول لك ان انت في الاستخدامات العادية والسوشيال ميديا هتاخد منه اداء محترم جدا. وانا عارف ممكن تختلف معايا في كلمة محترم جدا، لكن ركز معايا انا بقولها لك في انهي نقطة، ان انت من الناس اللي بتستخدم استخدامات عادية وسوشيال ميديا، لكن الناس اللي بتستخدم استخدامات شاقة اكيد المعالج ده مش افضل حاجة. وبالنسبة للعبة بابجي الموبايل بيشتغل معاك لحد 60 فريم، فاظن ان ده رقم يعتبر مقبول ومناسب خاصة لجهاز في الفئة السعرية دي. وبالنسبة لكاميرات الموبايل الامامية والخلفية بتقدم اداء مناسب واداء تقدر ان انت تعتمد عليه في المهام اليومية. الكاميرات مش هتدي لك احسن جودة ولا اعلى جودة، لكن هتقدر ان انت تعتمد بيها وهتاخد بيها صور كويسة سواء في الاضاءة الليلية
او في الاضاءة العادية. وبالنسبة لتصوير الفيديو فهو بيصور لحد 1080 30 فريم. وبالنسبة للمستشعرات الموبايل بيدعم الجيروسكوب سنسور، ومستشعر المكالمات جاي هنا هاردوير وحلو جدا وبيشتغل معاك وما بيجليش. والموبايل هنا بيدعم شريحتين او شريحة وكارت ميموري. ومن الحاجات اللي كنت اتمنى الاقيها في الموبايل ال NFC، لان هي النهارده بقت مهمة جدا، واتمنى ان فيفو تنزلها لنا في الاصدارات اللي جايه. والموبايل متوفر في مصر باربع نسخ، نسخة 6 128 بسعر 9600، ونسخة 8 128 بسعر 10690، ونسخة 8 256 بسعر 11690، وفي نسخة مميزة 5G جاية بسعر 12990. والموبايل جاي بواجهة اوريون OS 16 باندرويد 16. وعايز اقول لك ان اجهزة فيفو بتتميز بالسوفت وير السلس مع الواجهة القوية اللي ما واجهتنيش فيها اي مشاكل او اي لاج وانا بستخدم فيها الموبايل. والسماعات هنا جاية ستيريو وصوتها بيوصل لحد 400%، هتاخد منها صوت عالي ونقي. وفي الاخر كده اقدر اقول لك ان الموبايل ده يعتبر موبايل مناسب للناس اللي عايزة استخدامات شاقة او مكالمات، او موبايل اعتمادي او موبايل ثانوي. لان زي ما بنقول اجهزة الفئة الاقتصادية دايما كل شركة بتركز على حاجة معينة. لكن لو انت من الناس اللي عايز اداء استثنائي في الكاميرات، استثنائي للالعاب، ما اظنش انه يكون الموبايل ده مناسب ليك. لكن لو بتفكر على اعتمادية وبتفكر على خامات قوية وبتفكر على موبايل شبكات قوية واداء قوي، اظن ان الموبايل ده هيكون مناسب ليك. اكتب لي تحت في الكومنتات رأيك في الموبايل ورأيك في التسعير بتاعه، وشايفه مناسب ولا لا، وهل هو قيمة مقابل سعر. وما تنساش اللايك والسبسكرايب وتفعل زر الجرس. كان معاكم احمد قويدر، واشوفكم في فيديوهات تانية كتير. سلام.